السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إخواني الأعزاء. إخواني الأعزاء، مرحبا بكم الإخوان في الطريق السريع تيزنيت داخلة، منطقة بين قلميم وراس أومليل. قلميم راس أومليل بقى الأشغال هنا الإخوان، هانتوما كتشوفوا كلشي هنا. هاد المنطقة هادي بقى الخدمة على الجهد هنايا، بقى القضية مرونة. هاد المورسو هذا بين قلميم و راس أومليل.